السلام عليكم. لاباس كي دايرين مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. اليوم جبنا لكم هذا الدواء ديال العرب كما تيقولوا، الكرموس والثومه. انا بالنسبه كنهضر انا على تجربتي الخاصه، جربتها. وصفه مخيره بالنسبه اللي فيه الحساسيه ولا الكحه في الصدر. هذه طريقه مزيانه ووصفه يعني في متناول الجميع. وكما قلت لكم الى ما نفعت ما تضر. يعني الكرموس راه مذكوره في القران، الله سبحانه وتعالى ذكرها، راه فيها شفاء للجميع. والثومه حتى هي عاوتاني راه معروف القيمه ديالها والدواء ديالها اللي كاين. غير هي نصيحه بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل في الطونسيون، تيطيح لهم الطونسيون، ما ننصحهمش بهذه الوصفه هذه لان هي تطيح الطونسيون، او لا ياكلوا منها كميه قليله. يعني انا كما قلت لكم بتجربتي الخاصه، انا فايته واحد المره درتها وكليت منها بكميه كثيره وطيحت لي الطونسيون. كنشدو الكرموس، انا شديته وغسلت. كنشدو الكرموس، انا شديتها وغسلتها وخليتها تنشفت في الشبكه. كنشدوها كنحلوها بحال هكا. من بعد ما كنقطعوا ليها هاد العريق ديالها، هذا هو. ما تخليوهش، قطعوها البنات بحال هكا كله يتقطع. كنشدوها كنحلوها. كنقسم هاد الكرموسه في النص. كندير وسط منها فص ديال الثوم وكنديرها في الكسكاس هكا. انا غنديرها في الكسكاس ديال الكوكوط لداخل، ما غاديش نديرها على في البرمه ولا بحال هكا. كما قلت لكم فص فيها في الوسط. هذه عندي رقيقه، غادي نحاول نديرها بحال هكا. هي خصكم ديروا كل كرموسه بفص ديال الثوم. هذا هو المقياس ديالها. انا ما غاديش نقول لكم بالغرام لان كل وحده كدير الكميه اللي عندها متوفره في الدار. وكما قلت لكم غسلوها مزيان وحيدوا لها هذا العريق هذا. واللي عندها مشكل في الثومه كطيح لها الطونسيون ما تكثرش منها بزاف. كنديروها تبخر في الكوكوط ولا في البرمه ولا اللي عندك متوفر في الدار. ومن بعد كنجبدوها، كنمعسوها مع زيت العود. زيت العود من الاحسن تكون اللي قديمه شويه، يعني عليها عامين ولا 3 سنين، ولا الا متوفره عندكم. ما متوفرش تقضيو بالزيت الجديده كاع. هي من الاحسن كما قلت لكم اللي قديمه، لان القديمه هي اللي تتكون فيها الدواء شويه. وكنتمنوا من الله الشفاء للجميع والله يشافي الجميع. حنا كنديروا الاسباب والكمال على الله سبحانه وتعالى. الانسان يحاول يداوى بهذا الشيء ديال اللي كاين متوفر وطبيعي. الا كما قلت لكم لا منفع ما يضر. يعني الكرموس في حد ذاتها راه غذاء كياكلها الانسان، كتنفعو، كتغذي، كتشبع. هكا كنبقى على هذه الكميه حتى كنكملها وصافي. وغادي نديرها تبخر في الكوكوط كما شفتوني. انا دايرها هكا في الكسكاس ديال الكوكوط. ندير الماء في الكوكوط نحط الكسكاس ونقفل عليه الكوكوط، نحطو على البوطه. ما كتحتاجش الوقت بزاف باش طيب، يعني كاع ديك 10 دقائق الماكسيموم، ماشي بزاف. ونطلع. ومن بعد ملي طيب غادي نوريكم كيفاش طريقه نمعسوها وكيفاش نخلطوها مع زيت العود. انا بالنسبه لي غندير ان شاء الله زيت العود، عندنا عليها يمكن شي 4 سنين. وكل وحده دير داكشي اللي عندها متوفر في الدار. يعني ماشي من الضروري الزيت القديم، كاين اللي ما عندوش يدير اللي كاينه جديده، ولا المهم اللي عندك متوفره في الدار. المهم في هذه الوصفه خاص ضروري زيت العود، الكرموس والثومه. هادو هما العناصر الرئيسيه. يعني هذه اللي كتكون هذه الوصفه هذه. كاينه واحد الوصفه واحده اخرى ان شاء الله دابا نوريها لكم، نصورها لكم من بعد ان شاء الله. غير ما بقاش ليا العسل البلديه الحره، خصني تندبر فيها. وغادي نوريكم واحد الوصفه واحده اخرى ان شاء الله. هاني دابا درتها فوق البوطه وغادي نسد عليها الكوكوط. وما تنساوش البنات ديروا واحد الفريع ديال الحامض في الماء باش ديك الكوكوط ديالكم ما تكحاش، ولا البرمه ولا فاش ما درتو. غادي نخليها واحد كما قلت لكم ما بين 5 حتى 10 ديال الدقائق. هي الكرموس ديالنا بعد ما تفورات، هي مازال سخونه، ما قديتش نقيسها بصباعي. نتوما شتي كي سخونه. هي الثومه اللي في الوسط ها هي طابت. غادي نطحنها انا في هذا الخلاط. اللي ما عندوش الخلاط يمكن له يمعسها غير بالفرشيطه. نتوما شتي الثومه كيف دابت. هانتوما كنطحنوها. انا غادي نطحن معها دابا كلشي، غندير معها حتى زيت العود كلشي باش تخلط ليا. كما قلت لكم اللي ما عندهاش الخلاط يمكن ليها دير غير بيديها، تمعسها بيديها، تخليها تبرد شويه، تمعسها بيديها بالفرشيطه، اللي عندها متوفر في الدار. يعني ماشي ضروره الخلاط. هي تطيب داغي، يعني ما وصلتش لمده الطهي ديال 10 دقائق، ما وصلتش.
غادي نطحنها هكا داغي سخونه، ما قديتش نقيسها بيديا. هكا وغادي ندير عليها انا تقريبا نص كاس. كما قلت لكم هذه زيت عندنا قديمه عليها شي 4 سنين تقريبا، نديرها بحال هكا، يعني ندير كاع نص كاس كامله. ها هي، وغادي نديرها تطحن دابا. نشوف واش طحنات. ها نتوما شفتوا كي طحنات. نتوما شفتي كتجي ساهله لا في الاكل ولا زعما حتى مذاقها كيجي زوين. طحنات مخيره. غادي نخليها انا في هذا الروبوت تبرد شويه ونديرها في قريعه الزاج تكون عندي مغسوله وناشفه، حيتاش ما بغيناش نديروها في شي نديرها دابا سخونه. الا درتها في القرعه ديال الزاج غادي تعرق وداك الماء غادي يعاود يرجع ليها. انا نخليها حتى تبرد عاد نديرها في القريعه ديال الزاج. ها هي الشريحه ديالنا الكرموس مع الثومه ومع ديك زيت البلديه اللي درنا، ها هي بردات. غادي نديرها في قريعه بحال هكا. قريعه كانت عندي مغسوله وناشفه، ما خصهاش ديريها في شي حاجه فيها الماء باش ما تخسرش، حيتاش الكرموس داغي كتخسر. واخا طيبناها راه داغي كتخسر. من الاحسن تشوفوا شي قريعه اللي عندكم. هذه انا كانت عندي ديال الشكلاط، خويتها من الشكلاط ودرت فيها وصافي. تبقى تاكلوا معلقه في الصباح على الريق ومعلقه في الليل فاش تبغيو تنعسوا، تبغيو تمشيو تنعسوا وصافي. هذه هي الوصفه ديالتي انا بالنسبه ليا مجربها وعندها نتيجه فعاله، وكنتمنى من الله نكون خفيفه على قلوبكم. وما تنساوناش من جيم وابوني وشجعوا القناه ديالنا باش دائما يوصلكم الجديد، وفعلوا الجرس. وكنتمنى الشفاء للجميع وتبارك الله عليكم.